كرار، كرار، لا لا، ليش يا اخوي؟ ليش كرار؟ ليش يا اخوي كرار؟ كرار، اخ يا كرار، اخ يا كرار، كسرت ظهري يا كرار. اخ، شقل لامه، اخ. بس اخ يا كرار، شقل لامه، اخ يا كرار. اصبرني، كلها راح الشهداء، هو هذا صديقي الوحيد. اخ يا كرار، اخ. اي مصابك فجعني وصرت احس سمك سرى بروحي، فقدك نزل. ليش عفتني يا صديق اخوي؟ اسميك مثل اخوك، ليش عفتني؟ انا عنك قتلت اخوك وانتقمت من اخوي. شنو هذا الذنب؟ هذا الفقير شنو ذنب اخوك؟ انت مجرم ويستحق حقه. لا يا اخوي لا. بس وداعتك هذا التراب اللي خليه ترابه، هذا التراب بس تراب شهيد هذا. اخ اخ يا الدنيا، تراب مرت 40 يوم وهيك حالتي بدونك، ضيعت الوقت كله يا اخوي. بس والله الا اخذ حقه منه هذا الواطي، ولا علمه شلون اندق بينا. يلا الفاتحة. أنا علمك، أنا علمك ولك تقتل أخوي من الحق. ولك هذا صادق نخبر وجهه، كتل جنودنا كلها. ايش تحكي؟ بعدين وين اروح؟ بالي سلاح، لازم اروح. وين راح؟ وين راح؟ ذوق شرد. تعال مات. هذا اللي يقتل اخوي. ذوق صديقه شرد، خرب انه شرد. هذا اللي يقتل اخوي، هذا عذابه، تستاهل هذا الموت. انا عنك يا خائن.